السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اخواتي وحبايبي في كل مكان، اهلا بيكم. النهارده فيديو جديد. المفرش اللي شايفينه قدامنا دلوقتي طبعا ده جزء من المفرش، والفيديو جزء معين من المفرش، وبعدين هنكمل زي في الصورة كده بقية المفرش. قبل ما نبدأ في بداية المفرش النهارده هقول لكم على سؤال الحلقة النهارده. كم مرة جاء ذكر الجنة في القرآن الكريم؟ تمام، إن شاء الله أسمع منكم في التعليقات وأشوف إجاباتكم، وبإذن الله هرد عليكم وهنتعلم حاجة جديدة في ديننا وفي قرآننا، وحاجة جديدة كمان في الكرسي. يلا بينا نتابع مع بعض فيديو النهاردة ونقول بسم الله. هنبدأ مع بعض نعمل البداية بتاعتنا بعقدة البداية، ونعمل الإبرة رقم 2.5، والخيط متوسط السمك طبعا مناسب للإبرة. 2 3 4 5 6 7 8 9. برفع الخيط كده واخد أول إبرة، أول غرزة، وبدخل وبعمل منزلقة. تمام، باخد الخيط الناحية التانية عشان أبدأ أشتغل الخيط، ويبقى الخيط جوه الغرزة بتاعتي. ببدأ ب1 2 3، وبعدين بطلع 1 2 3 4 5. تمام، باخد الخيط وبدخل جوه وبعمل أول ركن. دي أول ركن، الخمس سلاسل في النص. تمام، وبعدين بطلع بعدد سلاسل 1 2 3 4 5 5 في النص هنا، وبعدين بدخل أعمل العمود بتاع الركن بتاعي. ادي عمود، وبعدين 5 سلاسل 1 2 3 4 5. بدخل تاني وبدخل أعمل العمود. تمام بتاعي كده الركن التاني، وبعدين بدخل أعمل العواميد بتاعتي الخمسة. 1 2 3 4 5. وببدأ أعمل العمود الركن. عمود 5 سلاسل 4 5، وعمود تاني للركن التالت. تمام، وبعدين ببدأ أعمل معاكم هنا 5 سلاسل تاني، 5 عواميد تاني. 1 2 3 4 5. تمام بالشكل ده. خلصنا كده ودخلنا في الركن بتاعنا في السلاسل. كده عملنا الأربع أركان. تمام، بنطلع 1 2 3، وباجي هنا بشتغل في الركن بتاعي. أول عمود، تاني عمود، تالت عمود. تمام، 3 عواميد في النص بالشكل ده، وبعدين بعمل 5 1 2 3 4 5، وبعدين باخد وبشتغل 1 2 3، وباجي هنا بشتغل عمود هنا يبقوا 4 في الشكل ده في الركن بتاعي، وبعدين بطلع 2 سلسلة وبعدي 2 عمود، وفي التالت هنا باخد عمود و2 سلسلة وبعدي 2 عمود 1 2، وفي التالت هنا بعمل عمود، وباجي في الركن بشتغل في الركن 3 عمود 5 سلسلة 3 4 5، وفي نفس المكان 3 عمود 1 2 3، بشتغل العمود الأولاني
واتنين سلسلة واشتغل 1 2 وفي التالت هنا بعمل عمود واتنين سلسلة 1 2 وفي التالت هنا بعمل عمود، وهكذا بعمل كل الأركان بتاعتي بالطريقة دي. تمام، هكمل الأركان بتاعتي وارجع لكم تاني. جينا في الآخر هنا وعملنا المنزلقة في السلسلة العمود التالت، وطلعنا 1 2 3 واشتغلنا على ال4 عواميد دول فوق كل عمود عمود بالشكل ده. لغاية لما وصلنا للركن عملنا 2 سلسلة ودخلنا في الركن هنا عملنا عمود، وبعدين 5 2 3 4 5 وعملنا عمود تاني، بعدين 2 سلسلة ودخلنا على ال4 عمود دول فوق كل عمود عمود. تمام، اهي الخطوة دي فوق كل عمود عمود من ال4 عواميد. بعدين قابلنا السلاسل بتوعنا عملنا 2 ودخلنا فوق العمود عملنا عمود و2 سلسلة فوق ال4 دول عملنا 4 عمود 2 3 4 و2 سلسلة وعمود 5 سلسلة 2 3 4 5 وعمود 2 سلسلة وعملنا ال4 عمود. تمام، هكمل انا وهرجع لكم تاني. ادي الشكل بتاعي. هنبدأ نطلع ونقفل السطر بتاعنا في السلسلة الثالثة بالشكل ده، وبعدين نطلع 1 2 3 وبنزود 2 سلسلة وبنيجي هنا في العمود الاخراني وبعمل عمود بالشكل ده، بدخل في ال2 سلسلة بعمل عمود 2 عمود وبعدين فوق العمود بعمل عمود. دلوقتي انا لسه ما وصلتش للركن بتاعي. تمام، دي 2 سلسلة هنا وفوق العمود ده عمود، وباجي هنا في الركن بعمل 3 عمود 1 2 3. تمام، وبعدين 3 سلاسل 3 4 5 سوري، وبعدين بدخل هنا وبعمل عمود 2 عمود 3 عمود وفوق العمود هنا بعمل عمود، وفي ال2 سلسلة بعمل 1 2 وفوق العمود هنا بعمل عمود، وبعدين بطلع 2 سلسلة وباجي فوق اخر عمود هنا بشتغله فوق العمود ده عمود، وفي ال2 سلسلة دول بعمل عمود 2 عمود، وبعدين فوق العمود ده بعمل عمود، وهنا كمان بعمل 2 عمود 2 عمود، فوق العمود ده بعمل عمود. تمام، نشوف بس الركن دلوقتي عملناه ازاي اهو. تمام، باجي اعمل فوق الركن ده 2 سلسلة وباجي ادخل في الركن التاني بعمل عمود في الاربع اخر الاربعة، وبعدين بدخل هنا 2 عمود 1 2، وباجي كمان فوق العمود بدخل اعمل عمود، وفي الركن هنا بدخل اعمل 3 عمود 1 2 3 5 سلسلة 1 2 3 4 5، وباجي هنا بعمل 3 1 2 3، وفوق العمود بدخل اعمل عمود، وفي الاتنين هنا بعمل 2 عمود
عمود، وبعمل في العمود الأساسي أول 4 عمود. تمام، وبالطريقة دي أنا عملت الركن بتاعي. تمام، ادي الضلع بتاعي يمين وشمال. طبعا هنا أكمل العواميد بتاعتي، أكمل الأضلاع كلها بنفس الطريقة دي، وبرجع لكم تاني. وصلنا للآخر وعملنا المنزلقة بتاعتنا. تمام، 1 2 3، بنطلع 1 2 3، وبدخل أنا في الغرزة هنا ال2 سلسلة، وبعمل عمود 2 عمود، وبعدين العمود بداية العواميد بتاعتي اللي هي موجودة هنا، بعمل العمود الأولاني، وبعدين بعمل 2 سلسلة، وبدخل بعد الاتنين بعد 1 2 في 3 هنا، بدخل أعمل 1 عمود 2 عمود 3 عمود 4 عمود. بعدين بعد ما أعمل ال4 بدخل هنا وبعمل ال3، 1 2 3، 1 2 3 4 5، وبدخل تاني في نفس المكان اللي أنا بشتغل فيه، وبعمل ال3 عمود 2 3. بعدين باخد العمود دوت بشتغله، ببدأ بعمل ال4 دول 2 3 4، بعمل 2 سلسلة 1 2، وبدخل في آخر واحدة وبعمل عمود، وبشتغل الاتنين دول 1 2 عمود في الاتنين سلسلة، وبعدين بدخل على العمود الأولاني وبعمل عمود بلفة، وبشتغل على العواميد دي كلها، وبطلع فوقيها كلها كده، وبعملها لغاية لما اوصل للركن التاني. تمام، بشتغل بالشكل ده لغاية لما اوصل للسلاسل الاتنين دول، فبشتغل فوقيهم بعمل 1 2، فوق العمود الاولاني بشتغل عمود هيقابل، وبعد 2 سلسلة، وبعد 1 2، وفي التالت هنا بشتغل عمود 2 عمود 3 عمود. ادي الركن بتاعي بس عشان اوريهولكم اهو الرسمة بتاعتي. تمام، وبعدين ال4، وفي الركن بعمل 3 عمود بلفة 1 2 3، وبعدين 1 2 3 4 5، برجع تاني في نفس الركن هنا بعمل 3 1 2 3، وباجي هنا في العمود الأولاني بعمل عمود بلفة، وبكرر طبعا الطريقة، والركن بتاعي كله بمشي بيه بنفس الطريقة دي، نفس الترتيب ده بعمل كل الأركان بتاعتي، وبرجع لكم تاني. هنيجي نبدأ مع بعض ونيجي نقفل الصدر بتاعنا في منزلقة في السلسلة التالتة. تمام، بعد ما نقفلها بنطلع 1 2 3، وبمشي على العواميد ال4 دول كده. انا لسه بشتغل اهي، هشتغل العواميد بتاعتي زي ما الدور اللي فات. هطلع 2 سلسلة، وبمشي فوق العواميد دي لغاية
ما اوصل للركن بتاعي. 1 2 3 4 5 6 7. وبعدين 1 2 سلسلة بدخل في الركن هنا بعمل عمود، و5 سلسلة 2 3 4 5 وبدخل اعمل عمود، و2 سلسلة وادخل اعمل ال7 عمود بتاعتي زي ما عملت الناحية التانية. تمام. لحظة. 2 سلسلة وبعمل العمود بتاعتي ال7. تمام. 2 3 4 5 6 7. بعدين 2 سلسلة وبدخل بشتغل العواميد دي كلها لغاية الاخر هنا. تمام كده انا وصلت لاخر السطر كده. بعمل 2 سلسلة وبدخل على ال7 دول بشتغل عمود بلفة في كل عمود. تمام. وزي ما عملت في الركن اللي فات بعمل في الركن ده. تمام. 7 و2 سلسلة برضو اهي. وبعدين 1 2 وبعمل عمود 5 1 2 3 4 5 عمود تاني. تمام. وبعدين 2 سلسلة وبكمل انا الركن التاني. بعمل الركن نفس النظام بتاعي في كل الاضلاع بعملهم بالشكل ده. هكملهم وارجع لكم تاني. كده وصلنا لاخر السطر، وطبعا بعمل المنزلقة هنا علشان اخر غرزة بالشكل ده بنختمها. بالشكل ده بدخلها. وكده انا خلصت السطر بتاعي، وهنكتفي كده بالسطر دوت، وهبدأ معاكم السطر الجديد بإذن الله في الفيديو الجاي. انا بقول نكتفي كده، وهنكمل بإذن الله في فيديوهات تانية والمفرش الهايل جدا. تمام. الى اللقاء بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا يا محمود.